السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ورجعنا لكم تحدي جديد وفيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم. بعد غياب طويل عن الفيديوهات الطويلة، كنا عم نصور فيديوهات قصيرة شورت مع الرذيلة هي. المهم انا شطورة. ايه هي شطورة مي. شفت فيديو عنه جاي عم نسوق السيارة وحيل بابا ايه. وضرب حادث. اليوم التحدي عبارة عن سيارة واكلات. راح اخليهم يسوقوا السيارة، راح اخليهم يسوقوا السيارة لمسافة، واللي بضل ماشي يساوي على الطريق ما بطلع برات الخط اليمين او اليسار راح يفوز معانا، وراح نجرب كلياتنا. وقبل ما نبلش في الفيديو لا تنسوا تطجونا من اللايك والاشتراك، والما فعل الجرس يفعله حتى يصلوا كل جديد. ويلا نبلش الفيديو مع لوجين. لوجين اجريها ما راح يحيلوا لتحت، بس المازوت هون صارت تحت ما راح يحيلوا، فراح انا ادعس لها على المازوت وهي راح تسوق، راح تتحكم بالسيارة. انها تسوق. ايوه تمام. راح نشوف لوجين راح تضل على المسار الا مثل هذاك الفيديو راح تطلع يمين ويسار وتكسر لي السيارة. هديك المرة عملت حادث. هلا راح نبلش مع لوجين. يلا يا لوجين، انا بدعس لك، اريج ايدك ايدك على الفرين، انا بدعس لك وانتي لوجين خليكي جوا الخط، ها لا تطلعي. ايه ايوه هيك، خليكي. ركب لها غيار ثاني. شطورة للجونة. لا لا اطلعي، لا اطلعي لوجين، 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 لوجين لا اطلعي، خليكي عم تسوقي انت. ايوه ما بطلع. طلعتي طلعتي، ها بدك تعملي حادث. لوجين، لوجين لا، لوجين طلعت، لوجين خسرت، لوجين خسرت، طلعت على الخط وسكرت الطريق الثاني، السيارات ما عاد تحسن تعدي. لوجين من البداية خسرت، خسرت، صرت احكي مثلها. لوجين من البداية خسرت، وهلا صار دور اريج. ويلا يا اريج، يلا يلا يا اريج. انت ما بتحيلي كمان؟ لا كمان هون. يلا بركي هيك، يلا استني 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 اطلع لك هي هون، لاني اريج عملت حادث. لوجين، لوجين عم تخربط، عم تخربط باسمائنا ابوي. وقفي انت، وقفي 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 على اجريكي. ها يلا استني. هلا بس نطالع لها هي. ها يلا يلا بلشي. لا من هون بدنا نكمل. وقفة هيك. ها يلا. وهلا اريج راح تبلش ورح نشوف اريج قد بدها تسوق، بس ما اظن لاني اريج عمالها تطلع يمين ويسار كثير، عم تلف الدركسيون كثير. يا اريج هدي شوي شوي، ما ظابط. استني ما صاير هيك، استني لوجين تعي هيك انت. ما بدي تطلع. تعي شوي هيك، تعي وقفي هون، وقفي وقفي من هذا الطرف. حادث، كان عملت حادث مشان تبين لاريج. يلا وهلا اريج رح تبلش، بس ما اظن اريج تطول كثير. يلا يا اريج، ها سقنا، بلشنا يا اريج، اعطيناه مازوت يا اريج، يا اريج خلي. اوه اريج طالع على الخطين مباشر وعملت حادث وخسرتنا 400 يورو. اريج تطلع لبرا، وقفي اريج، stop stop stop، فرين ليد. عملنا حادث، عملنا حادث، اطلعي ايدك لا تكبسي شيء انت، ارجعي خلاص خسرتي، خسرت اريج، اريج خسرت. شايفين؟ اريج خربت لنا الدنيا، اريج دمرت كل شيء. طلع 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 طلع، عملت حادث وطلعت عن المسار نهائيا. اريج تخسر وتصف لنا عجلة. وهلا صار دور غزل، رح نشوف غزل شقد بدها تطول. بلشي. بدي اشوف. يلا يا غزل، خلي عينك هون ملك بالكاميرا. دوسي. هديك ايه، هديك ايه، عمالة تدوس على الفريم بلا تمشي السيارة، ما عمالة تمشي. خليك ضمن الخط، ها طالع عن الخط، ارجع عن الخط، لسه ما بلشتي. ايوه ابا. إيه؟ غزل. ايوه لهون. ايه غزل، غزل طاير عطلة، غزل غزل مثل هدول الشوفيريات اللي بنشوفهم بالطريق ماسكين دركسيون هيك وعمالهم. غزل عملت حادث، غزل ضربت سيارة 400 يورو. غزل انزلي، غزل غزل غزل. ايه ايه ضربت السيارة، طالع السيارة واقفة طالعة هون، طلعت لك إشارة. غزل لسه ما بلشت كمان، خسرت 400 يورو. أول مرة. غزل ارجعي، دوري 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 دوري، تعي تعي. خسرنا، روحنا علينا. غزل كمان خسرتنا 400 يورو، وراح ابلش انا وراح نشوف. انا راح اخذ كل الاكلات لاني عرفان كلهم ما راح يحسنوا شيء. نحن ما بنلعب. يلا ها، يا بسم الله، يلا روح عطية. أول مرة انت بتسوق سيارة. يلا روح روح، ازحوا له. يا ايه فوت حادث. فوت حادث؟ لا لا تخافي. خسرنا 360 يورو، قطعنا الاشارة الحمراء. حاس حاس؟ حاس. انا ماني منتبهة لها بس. اوه. عملت عملت حادث. انا طلعت على المسار وتعبيت بالدوار، بس هن ما بيعرفوا لهيك ما حكوا شيء. عملت حادث؟ ايه. لجين لحالها. لجين عمالة تقول لي عملت حادث عملت حادث. انزلي، وين؟ دور لجين. دور لجين، مستعجلين. خلص رح نرجع مع لجين. يلا ها. يلا يا لجين سوقي. باب. لا يلا ها. بصير غش. ايوه. لا استني استني، انزلها انزلها الغيار على وجه غزل. اريج لجين كانت طالعه وماشية بالغيار الثاني. عم تغشى. هاي في تيس. لا ما عم اسوي شيء. ها لا كنت عم وشوش يعني. ايه وشوشتها بس وشوشة. يلا يا لجين ها. قلت لها خليك على خليك على المسار. إذا عملت حادث يا دعم ربحتي. عمالة تزمر لجين، لجين بتحب الزمور، على طول بتجي وانا عمال بتقول لي بدي اتمر، بابا بدي اتمر، تمري تمري. يلا امشي امشي، ركب لها على الثاني. يلا لا تسرعي. ايه بدك بدك تستلي. يلا تستلي السيارة أحلى. لا تستلي السيارة لا أحلى. يلا لا مو يلا يا لجين، لجين رايحة، لجين هالمرة عرفت شلون تسوق السيارة. إيه. يلا سوق. لا ايدك ايدك اريج، لا اريج خسرتيها، اريج ما بصير بدها تكمل. روحي يلا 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 يلا. ايوه برافو عليكي. لا لعند السيارات هذوك الصفر والحمراء راح توقفي وراح تربح معنا لجين. يلا لا كملي كملي، لا توقفي الدركسيون، لا تطلع عن الطريق خلص. ايوه يلا وصلت. اوبا وهي لجين ربحت معانا. حاطط ايدك وعم تلعبه؟ لا ما عم اسوي شيء، انا بس هيك حاطط ايدي على الجبل. لا خلص خلص خلص. لجين ربحت معانا، روح. وهي لجين ربحت معانا. هي شو بقولوا لها؟ سيفة. سيفة. ايتي ايتي بو. بدك هي، بدها هي. استني استني. لجين بدها هي، رح تاخذها. تفضلي يا لجوني، صحة وهنا. اهلا وسهلا وميت السلامة، كل نهار تعي لعنا. وهلا راح مين؟ بلش بأريج. أريج يلا يا أريج، سوقي يا أريج. بسم الله. لا أريج ما راح تطول، أنا عرفان. أنا جا أريج، خلاص سوقي مالك بينا. سوقي يا أريج. أريج شوف هلا هي. أريج أنا فريق. أريج أريج. بتلمح. روح خذ من عند ماما. يلا يا أريج. أريج أريج طلعوا، هي عمالة تطلع على الخط بس ما هو كثير. ضربة العمود، ضربة العمود، هي ضربة العمود أريج، وخسرت معانا. وهلا صار دور غزل، وهلا صار دور غزل، وراح نشوف. أنا لما اجى دوري سقت مسرع، هن عمال امشيهم على الأول، بس أنا سقت على الثاني والثالث، وعندي الدوار ما هديت، لهيك تعبيت بالدوار وخسرت. هلا لأنه غشيت وما خسرت، أنت مو غشيت على خسرت. أنا لما كانت باركة لجي ماسك الدركسيون هيك بإصبعتي، وهي بس حاطة إيديها هيك وأنا أداري له هي. يلا هالمرة رح نسامح أريج، وراح تلعب مرة ثانية بما إنه غششنا لجين وربحناها. يلا هي لجين ما بتعرف، صغيرة لهيك عمالنا نغششها. يلا يا أريج ها، يلا اطلعي سوقي. أريج اربحي هالمرة مشان استني خلينا نطالعه. بتحصي. ايه وهي لجين قاعدة عم تاكل. يلا هاي لجين عمالة تاكل اكلات أريج. انت عينك ما هون هون. يلا ها يلا، كانت عملت حادث ثاني أريج وكنا خسرناها. أريج طالعة عن الخط، ها انت. أريج طالعة عن الخط. ما لي دخل، ما لي دخل. شو مالك دخل؟ وين رايحة هيك؟ لك وين قولوا لها وين رايحة اريج؟ وين هيك رايحة؟ اريج تعي هالطرف. وين؟ اريج خسرانة، اريج خسرانة. ما مالي. اريج خسرانة. اريج ما واذا كملت معانا طلع عملت حادث، عملت حادث. اريج خسرانة. لا ماني عاملة. اريج يا متابعين، اريج طالعة على الخط اللي ما هي طالعة، نزلت على الاراضي الزراعية وطحشت الاراضي وكسرت الزرع. ما بصير. ما مالي. ما بصير. شلون ما بدي بسوي؟ شلون؟ انا هون حاطط قوانين اللعبة، بدك تتقيد بالقوانين، ما بصير. انت طالعة على الخط، هلا اجا بتجيك السيارة بتعملي حادث. شلون لا؟ طيب ماشي، روحي يا اريج. اريج بس بس. روحي يا اريج. شوف ايش اسوي لكم اريج، اريج عملت حادث. انا عارفة. لا تبكي. انت كنت ما عم تعمل هيك. خلص تعي بعمل هيك. اريج مرتين خسرت. انا ما خلص الله دور غزل. بالمرة الجاية بعمل هيك. خلص انا على اريج يا بجق بشيء. انا ما بس يخلص دور غزل بده يصير دور. بعدين انا بعدين انت. يلا هلا دور غزل رح نشوف. هي طلعوا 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 على هي، هي بس تاكل، هي بس تاكل اكلين. يلا يا غزل. انا بحط. لنشوف غزل رح تربح ولا لا. يلا يا غزل استنوا استنوا بس اطلع لك من هون، لاني هون ممنوع، هون ما بصير تكمل السيارة هيك، يعني منطقة مو من مناطقنا، فبنرجع نحن هيك. والله هون غزل. انا اطلع. خلينا على الطريق هذا احسن غزل. وهيا زمور. يلا يا غزل. هلا غزل لنشوف بدها تكمل لاخر الشارع. لا. بركي. لنشوف غزل بدها تكمل لاخر الشارع وتربح ولا لا. يلا يا غزل. غزل طاير عقلها، غزل حاسه حالها باركة. رجعيها لجين. غزل حاسه حالها عمالة تسوق سيارة. ابدا. بابا خلينا عندك. خلص لجين ما تاخذ. انا ما عرفت شيء. غزل هي روحي يا غزل، طالعة عن المسار غزل، مو انه ما هي طالعة. طالعة بالمرايا يمين ويسار، كان دايسة على الخط. داست على الخط. طلع نزلت لها السرعة لغزل شوي، معلش. روحي ساوي ساوي. لا. ايوه غزل بدها تكمل، ما ضل بس لفيتي هيك ربحت. تربحي، كملي. طالعة على المسار غزل، غزل طالعة على المسار غزل. ايه ما بدها تجي السيارة تعبي بيها. يلا روحي غزل. لا، لا. غزل شوف هي غزل طالعة على المسار. ها لا. كبس اثنين. لا لا. عن اخر لحظة. قبل لون ماشي الباص بتوصل لعند الدوار، دوري استني، بتوصل لعند الدوار وبتكون ربحت معانا. بس قلت لك بصفرين، كبست على الفرين وشالت اجرها مباشر، هي ما ظلت كابسه. تعي انزلي يا ريس دوري، بعدين انت. بس يخلص دورك بدي يصير دوري. هلا انا رح اربح بكل تاكيد. أما معلم يا عمي معلم. هدول لازم تحطهم هون. خلينا نطلع. لك هذا البني ادم ليش عمال يرجع؟ انا برجع وهو برجع. لا. طحش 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 دور طحش. بس اطلع من الزحمه هاي. فوق حادث. حادث حادث. يلا يلا، وهلا من هون بنبلش. هلا انا راح اكمل، راح اكمل وراح اربح هالمره. ابا بدي اربح عليك. ربحنا. يلا انا راح اربح بكل تاكيد، ما في مجال. هلا بحطها بس أخلص. ايه. وصلنا الدوار، هلا هون لازم نهدي مشان ما نطلع الدوار. شوف انا سايق على ثالث فيتيز، رجعت نفس الغلط. حسين مين اجى؟ اجى هو لغزل. غسل. ما صار شيء، ها ما صار شيء، مكمل، أنا مكمل. اجا هو راح عمل لي لفة ثانية. ها. عم تسوي حالك. ايه طلع سايق، طلعنا شقد مسرة كمان. رجعنا اخذت البداية. طلعي. ها. أنا إيه انت بتعرس ونحن طلع اول مرة. طلع، ما بسرع هيك بس. شايفين شايفين؟ شايفين؟ شغلة معلمية يعني ما بدها شيء، ربحنا. فهون بننقي شي شغلة من الكيس تعجبنا. الله والله ما بكذب كلام الله. يلا انا راح اخذ هاي الكيكة، هاي طيبة. راح اطلع السيارة لاريج هيدي. بدي واحدة هذا، بدي واحدة من هذيك الصفرة. لجين ربحت وساعدناها لهيك ما راح نطلع. يلا هلا بتربح، بربحوا التنتين. yummy yummy. تعي تعي تعي، هي ايش اخذت؟ هي اكلت غير شيء صحيح؟ والله اجت شالت العصير yummy. بس خلص هاي بترجع بتاخذ اللي بدها اياه. بس انا بدي هذا، بدي من اخذ. يلا ايه يلا تعي، يلا تعي اريج تعي يا اريج. زحل قلبي. يلا والله اريج راح تربح بكل تاكيد، امشي يا اريج. بكل تاكيد راح اربح. معقولة هيك؟ لهناك. ايش ما بدك اساعدك؟ بدي. ايه خلص. ها يلا اريج. عارفين انت. ما بصير. انا حاطط اصبعي تحت عمال ادور، عمال اسند، وهي بكل قوتها عماله تفتل بالعكس. هلا هون الزحمه هي لسه ما راحت، رح نفتل هيك نحن. اوه الطريق مسكر. يلا اريج ربحت معانا، ايه صفقوا لها، وصلت. بدي من اخذت لوجين. وصلت معانا اريج، ربحت معانا اريج، صفقوا لها. ايه.